Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Cette recette c'est en français et en arabe. Salam alaikum, كي دايرين لاباس عليكم بخير؟ نتمنى تكونوا ان شاء الله بصحه جيده يا ربي امين. اليوم ان شاء الله غنعطيكم اون غوسيت دي غوفر باش تصيبوهم لوليداتكم في هذا الحجر الصحي. علاش ما تفرحوهمش في الكوتي وبشي حاجه بسيطه بواحد المقادير جد مناسبه وكتخرج لك تبارك الله 9 ديال لي غوفر. ما تنساوش الى عجبكم فيديو ديالي ما تنساوش تفرجوا فيه حتى الاخر، والى عجبكم ديروا لي ابوني او جيم وعلاش لا ان بتي كومونتير. وهنا غنخليكم مع لا غوسيت والطريقه ديال التحضير ان شاء الله. Alors pour cette recette, on a besoin de 20 g de beurre fondu, à peu près 2 grandes cuillères. هنا غنحتاجوا ل 20 غرام ديال الزبده دايبه تقريبا 2 ديال المعالق كبار. Et on a besoin 30 g de sucre blanc, à peu près 2 grandes cuillères à soupe. غنحتاجوا 30 غرام ديال السكر السنيده تقريبا 2 ديال المعالق كبار ولا على حسب الذوق. 25 سنتيلتر دو لي تياد، à peu près un verre. غنحتاجوا 25 سنتيلتر ديال الحليب دافي تقريبا كاس. 200 g de farine، à peu près un bol. غنحتاجوا 200 غرام ديال الفورس تقريبا هنا جبانيه اللي ما عندوش باش يعبر. اي 3 œufs séparés و3 ديال البيضات قسمناهم على جوج، حطينا الصفر بوحدو والابيض بوحدو. هنا مقادير بسيطه بزاف ولكن غنستعملوها لشي حاجه زوينه للدراري الصغار وحتى الكبار، علاش لا. دابا غادي ندوزو باش نحضروا هاد لي غوفر ديالنا. Et là on va passer pour la préparation. Alors première chose, on a besoin d'une saladier. اول حاجه غادي نحتاجو شي حاجه فاش غادي نخلطوا البريباراسيون ديالنا. On va mettre la farine. غادي ندير الفورس. Et après je vais rajouter de sucre blanc. ومن بعد غادي نزيد عليه السكر السنيده. Et on va utiliser juste une petite cuillère, une grande cuillère pardon, ou sinon spatule pour mélanger la préparation. هنا غادي نحتاجو غير معلقه ولا بحال هاد سباتول باش نخلطو. Et là après je vais rajouter des jaune d'œuf. هنا غادي نحتاجو البيض، الصفر ديال البيض. Et je vais mélanger tout doucement. هنا غادي نخلط غير بشويه كيف ما كتشوفوا معايا. هنا خص يكون الفورس يكون ديجا مغربل ما يكونش فيه الحبيبات. Et je vais rajouter le beurre fondu. وهنا غادي نزيد الزبده دايبه كيف ما كتشوفوا. Après rajouter le beurre fondu, là on va rajouter le lait tiède tout doucement. On va pas mettre tout en même temps. Là j'ai mis que la moitié de verre. هنا من بعد ما زدت الزبده دايبه غادي نزيد الحليب بشويه بشويه تقريبا. هنا زدت غير نص كاس على ما تجمع لي لاباط. Là je vais mettre l'autre moitié. Voilà نزيدو هنا نص الكاس ديال الحليب اللي باقي ونحاولوا نجمعوا لاباط بشويه وما نخليوش فيها دوك الحبيبات. هاد لا غوسيط راه كتحضر دغيا دغيا. انا هنا صايبتها للفطور دغيا دغيا، صايبتها باش فطر بها الوليدات كيف ما كتشوفوا لاباط كيفاش جات. محتاجين لا الغوبو لا حتى حاجه. الغوبو غادي نحتاجوه غير باش نطلعوا البيض ديال البيض، سينو اللي بغى يطلعوا بالطراب اليدوي يقدر يطربوا بالطراب اليدوي. Et là voilà la pâte comment elle est. هنا كيف ما كتشوفوا معايا لاباط كيفاش ولات جات غزاله. Et là on va mettre les 3 blancs d'œufs en neige. Et je vais rajouter en même temps un petit peu de sel. وغادي هنا غادي نطرب البيض ديال البيض ديالي غنطلعو مع شويه ديال الملحه. Là je vais utiliser un batteur électrique, sinon si vous voulez vous pouvez utiliser juste avec la fouet. هنا انا غادي نحتاج للطراب الكهربائي ولكن الا بغيتو تقدروا تستعملوا غير الطراب اليدوي. Et là, après mélanger le blanc d'œuf, on va mélanger délicatement les deux préparations. هنايا من بعد ما طربت البيض ديال البيض غادي نخلط بشويه بشويه البيض ديال البيض مع البريباراسيون الاولى كيف ما كتشوفوا. بيان سور هنا كلشي كيعرف يدخل البيض ديال البيض مع لاباط كيف كنديروا في الكيك، شي حاجه سهله.
pâte elle est prête. هنا العجينه ديالي واجده. Là on va passer pour la cuisson. هنا غادي ندوزو باش نطيبوهم. On va mettre quelques louches de pâte à gaufre dans l'appareil à gaufre. غادي نديرو هنايا المغرفه شي 2 ولا 3 تقريبا على حساب لاباغي واش كبيره ولا صغيره. غنديرها في لاباغي وهي سخونه. سخنتها ديجا كما كتشوفوا معايا. فات شوفي كيلكو مينوت سخنوها مزيان حتى يطيبوا لينا لي غوفر ديالنا ان شاء الله. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا تبارك الله كيجيو محمرين ورطبين بزاف بزاف. نحيد لهم غير هاد الجنيبات حقاش ملي كبيت المغرفه ديالي دازو في الجناب. لا كون فو فويي ils sont super dorés, ils sont moelleux. Je vais renouveler l'opération. هنا غادي نعاود ندير بنفس الطريقه عاوتاني. غندير كلكو لوش دون لاباغي. غادي ندير عاوتاني مغرفه ولا 2 ولا 3 على حساب لاباغي كما قلت لكم باش يطيبوا. ايوا غادي نسدوها ونخليوها تاني طيب وهي غاده ان شاء الله. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما وجدتهم تقدري تستعمليهم بسكر غلاس ولا ديري فيهم نوتيلا ولا كونفيتور ولا العسل اللي عندك تقدري تستعمليه. ماشي بالضروره دير نوتيلا ولا سكر غلاس. Là quand vous voyez vous pouvez utiliser sucre glace sinon Nutella ou confiture comme vous voulez. نتمنى تكون عجبتكم لا غوصه ديالي وعلى بروشين فوا ان شاء الله.